السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين وأغلى متابعين. معاكم إيمي حكيم من قناة كل شيء مع إيمي. النهاردة يا حبايب قلبي جايبه لكم وصفة جميلة جدا وفعالة وناجحة ومجربة، وهي لعلاج الجيوب الأنفية. يعني أي حد بيعاني بيشخر بالليل ومش بيعرف ينام، وطبعا أغلبية الناس بتعاني من المشكلة دي. النهاردة جايبه لكم حل فعال جدا، والوصفة مجربة وب3 زيوت بس فعالين جدا وهيخلصوكم من المشكله دي نهائيا. اول زيت هنستخدمه هو زيت النعناع. زيت النعناع ده بيبقى موجود عند العطار. الطريقه بسيطه جدا وسهله. هنبتدي نعمل الطريقه بالشكل ده. هنجيب كده كوبايه ونكون حاطين فيها ميه، ونبتدي ناخد زيت النعناع بالشكل ده. هناخد كده زيت النعناع وهناخد منه قطرات من زيت النعناع بالشكل ده. وصفة جميلة جدا واي حد بيعاني من المشكلة دي هيتخلص منها نهائيا. هناخد كده زي 4 قطرات كده بالشكل ده اهو، 4 قطرات اهو، يعني زي ربع معلقة كده، وهنقلبهم كويس جدا. وهنبتدي نعمل الطريقة دي. هنيجي كده قافلين ناحية من الأنف كده ونستنشق. عايزه اقول لكم ريحه النعناع دي نفاذه جدا وبتعالج الجيوب الانفيه، وهتحسوا بالنفس مرتاح جدا ومش هتعانوا من بلغم ولا هتعانوا من الشخير. وصفه هايله جدا ورائعه. الوصفه الثانيه بقى وهي بنوعين من الزيت برضو. الطريقه دي سهله جدا برضو ونتيجتها فعاله، وهي زي ما انتم شايفين كده نوعين من الزيت. زيت حبة البركة اهو، زيت حبة البركة وزيت السمسم. هنخلطهم على بعض بمقادير متساوية او نسب متساوية. يعني لو اخدتي من هنا معلقة على معلقة من هنا وتمزجيهم مع بعض، وتبتدي كده جنب الانف من هنا تمسحي كده قبل ما تنامي. ومن هنا الطريقة الاولانية هتعمليها مرتين في اليوم، والطريقة دي هتمسحي كده جنب الانف كده. بتريح النفس جدا، بتعالج الجيوب الانفيه، يعني بتفتح مجرى التنفس. يعني رائعه جدا. وصفه سهله وبسيطه ومجربه، ومن بعدها مش هتعانوا ابدا من المشكله دي ومن مشكله الشخير. اي حد بيعاني من المشكله دي هيتخلص منها نهائيا. وصفه فعاله جدا ومجربه وناجحه، وناس كتيره جربوها بيعانوا من المشكله دي. ان شاء الله لما تجربوها هتعجبكم جدا، وهتعرفوا ان انا بفيدكم بوصفه هايله جدا وغير مكلفه. ال3 زيوت دول فعالين جدا وبيبقوا موجودين عند العطار، بس اهم حاجه تكون زيوت اصليه. وده فيديو النهارده يا حبايب قلبي. اتمنى ان انتوا تجربوا الوصفه دي، وان شاء الله باذن الله هتنال رضاكم وهتجيب معاكم نتيجه هايله جدا، وهتودعوا الجيوب الانفيه بالامها نهائيا، ومش هتشعروا بالصداع ولا باي الام نهائيا ولا بالشخير. وده فيديو النهارده يا حبايب قلبي. لو عجبكم الفيديو يا ريت تدعموني بلايك، ويا ريت نشير الفيديو لكل اصحابنا بنيه الافاده. وكنت معاكم ايمي حكيم من قناه كل شيء مع ايمي. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.